وصل وصل. نزل هذا، نزل، تعال، نزل، تعال. اليوم مسواق، اليوم جمعه، وجمعه مباركة علينا وعليكم ان شاء الله يا رب العالمين. هذا اللالنجي حلو، شرط قالت عسل، الكيلو ب 750، بس انضربت بوره عند بوره، هسه اشوفكم البوره انضربته. وين السمك؟ وين السمك؟ انت تزور مو؟ ضاعت تزور والله 7000 الكعب. 7 كيلو. زوري خابرتني على زوري، زوري مال العمارة، تعال شوف، تعال خبر خبر. ب4 كيلو. والله هو 4.5، قال أنزل ب4. هذا الناعم ب3 حسب لي اياه، هذا الزور الاصلي. وهذا شوية خشن، ها شوفوا. هذا شوية اخشن ب4 حسب لي اياه. بيش يمكم الزور الله عليكم. هذا شنو؟ لا نجيب 750. يا 3000، قالت والله ما ابي وما ادري شو، ضربت بور في القرنابي، ضربت بوري. هذا ليمون اليوم ب1500، ليمون. ايه طيب خلي ياخذون ليمون. الرمان ب1000، رمان حلو، قال اعطيك المكسر، قلت له يا كله مكسر. رمان حلو حلو حلو. اكو 750. وهذا صدر دجاجه، صار قاعد اموره. الموز ب1000 دينار. الموز ب1000 دينار. البصل اليوم هذا البصل ناعم ب 500 دينار. ناعم مو ناعم. هذا ب 500 دينار البصل. 500. هذا ب 3000 الواحد، احنا نجيب باكيت بباكيت. جبنا لبن اليوم جمعه. هذا الطوري ب 2000. جبت لك كشمش، وجبت لك ثوم مطحون، وجبت لك والله عايشين وسميد ومبروش وعبيد شلع قلبي اليوم بالسوق بس يدردد. مرضنا عبيد والله العظيم. تعال ما يفتح العلاقة وقفه في رسالة. هذا انبسط. الخس ب 1000 دينار ابو طوابه. قلت لكم خس امير مسلم بعد. بعد صار موبايل هذا شنو هذا؟ شوندر ب 1000 والله. هذا القارص والله ضربت بوري، السوق كله يقعد 500 جوا وانا جبته ب 750، ضربت اول مرة بسويلم يوم ضرب بوري. وهذا قارص هذا شنو؟ هذا اصول شغلت منه، شغل كيلو وربع ب 1000. ولهانه حمراء واجب ب 1000، لهانه حمراء وخضراء، الله شوية فيها شوية حط لنا ب 1000. وبصل اخضر ب 750 جبت زوري. والفلفل ب 500 دينار، هذا الفلفل ب 500 دينار جبت 4 كيلو واحد. هذا شنو؟ الطون. ها؟ الطون، خرب تعال خذ الطون، تعال اقول شنو هذا؟ طون. كوم هيك ب 1000 دينار. هاي وطبونا على اليوتيوب، اشتركوا باليوتيوب وشوفوا الاعلانات مال اليوتيوب على تصعد قناتنا، قناة ابو سلوم واليدات.